ونص. خلاك ربي غير حلا فمك. واش دخلك تقول له؟ واش دخلك؟ ما تخافيش، راني لاباس. الحمد لله، ما يكون غير الخير يا بنتي. خليها تهضر، تهضر انت على فمها، واش دخلك؟ رجعوا الكل يهضروا عليها ورزينها ما صراش. راني نشم في ريحه القهوة. روحي سلفينا على الخضر. هاتوا لها فنجان قهوة طيبة وهنا حدد. الخير عمي بالقاسم. الخير. قهوة. طيحت بروحي ورحت طلبتهم على جال محمد. كان في عقله ما يدزني لجهنم. كيف حتعطيك القهوة؟ صباح الخير عليكم. صباح الخير ما فاطمة. وبعد ما ذلني رخف الحبل قصدو بعيد، باغي يدي علينا العزلة ويعولنا عام ولا عامين. ما تكملوش مع العام ويخرج عليكم من الطريق. رايحة له. بصح بالك تبيعي العزلة. غدوة ان شاء الله يبرا محمد وما راهش خدم عند الناس كيفي. انا مانيش بايعه، هاوتو برك وسيرتو في الهضرة حتى عطاني القهوة لمحمد. والعوله. ثم لقيتني نخمم، قال لي خلاص حط لي الموس في الرقبة. عندك برك يغويك وتبيعي له. ساعات يخوفني، هو راه داير غير هذيك العزلة بين عينيه على جال البير اللي فيها، وقادر يدير فينا المحال على جاله. ربي كبير. قريب محمد يبرا وما يخوفك حتى حد يا بنيتي. يا حياني اليوم قتلني غدوه، من غير هذا الفنجان تاع القهوة اليوم ما عطانيش العوله، وغدوه. رحمه ربي واسعة. روحي روحي دخلي لدارك. ربي كبير. روحي بنيتي روحي. تربح عامل. روحي. كل يا بنتي كل. ومرته والدراري راهم ياكلوا في السميد الابيض والدجاج، وانا ولادي يموتوا. قالك الخو تلقاه في الديك. انت نيه ولا المرض اللي بك؟ هو راه يحوس يشري عليك العزلة بالعلا وانت راك تنام بالدجاج. غدوه تذبحي الدجاجة حتى ولادي ياكلوا الدجاج. وشكون يولد لنا العظام من بعد؟ يعني انا بات على جالها الجبهة تاعي العزيزة باه انت اليوم تذبحها وتخلي ولادي يضيعوا على جال جبه. نديروها يا سيدي، رانا ذبحناها وغدوه بعد غدوه. قلت لك انا خليني نخدم، انت اللي ما حبيتش. كولي. انا ما متشي باش مرتي تروح تخدم. بصح مرضك طال بزاف، وهاد الفم واش يسدهم. نديروها يا سيدي، راك بريت نسيت اللي وقت الحرث والزرع فاتك. يعني سكرتي ابواب الرحمة؟ لا ما نسكرش باب الرحمة، ها وظهري حرث فيه. ما تعرفيش واش تخرجي من فمك. واش بغيتني ندير؟ واش بغيتني ندير؟ نساميك ونبقى نستناو الوقت اللي تبرا فيه، من لهذاك الوقت الدراري هذو ضيعوا بالشر. شكون على بالو بك اذا كان خوك وراه يحوس يمصنا دمنا؟ واش نستناو من البراني؟ شكون على بالو بينا؟ اليوم اللي راهم عاطلين اكثر من اللي راهم يخدموا، اللي مادين يديهم يطلبوا باه يوكلوا ولادهم، انا خير منهم وانا ما راحش نطلب. انا نحوس نخدم والخدمة ما فيهاش عيب. الله يهديك. راكي قلتيها فمك، الرجال ما صابوش الخدمة. وين تحارى انتيا مراة حابة تخدمي؟ شكون اللي خدمك؟ شكون؟ وين؟ يا ولدي غير قول انت ايه. انا نروح لعند الوقاف اللي يخدم عند القايد، هو يخدمني مع النساء. كيفاش تروحي لدوار القايد؟ واش من خدمة؟ تسيقي؟ تشفيه؟ يا مخلوق الله يهديك، انا لو كان نلقى راني نشطح ونوكل ولادي بجهدي وما نتحاوش لخوك. ربحت من عادة مرتي خديمه. انت صرات لك زي هذاك اللي راه الواد مديه هو يقول محلى البرود. دائما تزيدي حاجة على ما بيا. ماشي انا اللي بيك، انا لا زهر يعني معوج حتى معاك. علاه انا قلت اليوم تفرح كي نحي لك الهم. كل يوم وانت ترقد، وقبل ما ترقد شايف ولادك يرقدوا بكلوش مفارغين. انت زيد تسد البيبان في وجهي. علاه؟ على جال الناس. يعني الناس واش يقولوا كي مرتك تروح تخدم، ومن بعد هذا الناس هذو على بالهم بيك، كساو لك ولادك، وكلوا لك ولادك. هاد الناس اللي راك دير في حساب. إن على الشيطان، افطن ولادك رايحين يضيعوا بالشر. روحي تخدمي، بصح نعلمك غير نبرة تحبسي. واش عليه؟ نبطل ونعاونك في الارض بيديا وسنيه، غير برابرك. خليني اخويا ندخل. لا معلم ما يبغيش. شوفي المعلم، انت وين حرام المعلم؟ عليك، خليني نشوف انت وين معاه. المعلم؟ اسمع يو، خلي ادخل. هاي اروح. واش تحبي؟ نحوس على الخدمة يرحم والديك. شي هذا؟ من الحمان برك درته. واش تعرفي تخدمي؟ نعرف كلش، نعرف نطيب، نعرف نغسل، نعرف نحلب حتى البقرات. مليح مليح. وتعرفي تسيقي؟ لا لا ما نعرفش، بصح نتعلم. معلوم، مرا كيما انتي موالفه غير بالتراب. عمرك ولا دخلتي لديار مسيمين وبالياجور؟ واش هذا الياجور رحم والديك؟ خدمة جديدة. ومن بعد تعرفي، من بعد تعرفي. غاية غاية غاية. مليح. راكي ما زلتي صغيرة تبارك الله ونعولوا عليك. قولي لي، راجلك مات؟ اها ما ماتش، طاح في البيرو من هذاك النهار وفي الفراش. نعرفه مليح يا اخي، الاخضر سلفك. هيه وتعرفوا؟ نعرفه غاية، وراجل مليح مع القايد. العجوز ها هي جات اللي غادي تهنيك من الخدمة ومن التعب. بصح ما قلتليش خويا وقت نولي. هذه كانت تخدم معنا بكري، ولكن كبرت وعادت ما تصلحش، وانتي جيتي في الوقت. غدوه ان شاء الله بكري واروحي لعندي. كثر خيرك. نتفاهموا. الذراري ممنوع يجوا معاك هنا للخدمة، القايد ما يحبش. ايه يا خويا ما يتبعونيش. لا لا القايد ما يحبش. لا لا ما يتبعونيش، عندي هذاك اللي يرضع برك نجيبو معايا. حتى اللي يرضع. بغيتي تخدمي تبارك الله، ما حبيتيش. لا لا خويا، لا لا نخدم. واش عليها سيدي، نخليه في الدار، معليش خليه في الدار. انا غطيني والله الا غطيني. شوفي اروحي لي غدوه ان شاء الله، راني نرد لك الخبر. ان شاء الله. كثر خيرك. نعم هذا هو اللي سمعتها سي خضر. هذا اللي بقى تحمل اسم خويا واسم العائلة وتروح تحاول تخدم. راني وراك، راني وراك يا المجنونة، وربي كبير. يا ماما. خلي خوك. على خدمة. واش قال الوقاف؟ على حسب ما قال لي نساعدهم في الخدمة، بربي ان شاء الله غدوه نبدا. بصح كاينه خدمة ما فهمتهاش اسمها الياجور. الياجور؟ ايه في الاول قال لي تسيقي الارض، قلت له نتعلم. من بعد قال لي على هذا الياجور ما فهمتش. ديار القايد مفرشين بالياجور الاحمر يسيقوه ولا يديروا روحهم هذا الروع كل. هذا الياجور مالا هذا يكون بارد في الشتاء، ترى بخير حنين. اروح انا انت. نعم سيدي. لما انا جيتك البارحة على بالك بها شكون؟ على بالي، على بالي. وعدتها بالخدمة؟ ابدا والو، انا كنت حتى نسقسي سيدي وسيدي الخضر راها بعد اليوم تجي. عملت مليح. واش نقول لها؟ وهذه حتى نقولها لك؟ ما فهمتش يا سيدي القايد، ما فهمتش. تظن باللي انا نوافق؟ مرت خويا تخدم، هذا عيب كبير. اسمح لي يا سيدي الخضر، والله ما كنت عارف، والله ما كنت عارف. امشي ورد بالك باش تعاود غلطك يا زين الزعب. نعم سيدي. ما نسالكش خيرك يا سيدي القايد، وانا من جهتي الشيء اللي تحتاجه راني موجود. انا نعرفك راجل بحل. الله يسلمك، الله يسلمك. قالوا لي البقرة نتاعك ولدت عجله زينة. نعم. ايه. بغيت تبيع حالي، بغيت نكسب من هذاك النوع. هذا مكان. ديرها من غدوه راهي في الحوش تاعك. قداش باغي تبيعها؟ نبيعها لك يا سيدي القايد، هذا عيب كبير. لو كان واحد اخر والله بالصوارد ما يديهاش. بصح انت حتى البقرة اذا حبيت نجيبها لك، خيرك سبق يا سيدي القايد. لا لا، ما نكسرش عليك، جيب العشرة برك. ما يكون الا خاطرك. هيا انت، هيا خف خف. هاني جيت اخويا كيما قلت لك. واش تحبي؟ الخدمة اللي ما كاش الخدمة، ما كاش. سي بطلنا. علاه اخويا؟ علاه خاطرك قريب تروح خبزتي. سامحيني سامحيني من فضلك، يلا امشي. سامحيني انا نقول لك. علاه يا ربي علاه، هذا ظلم هذا. انا زهري الشيخ في عمره 100 سنة، كل ما قاعد ويتعرم. قلت نخدم نوكل ولادي بجهدي، ما طلبتش المحال يا ربي، ما طلبتش المحال. وقولوا لي نصبر صبر اخوتي، قوة الصبر راهي تدي القبر. كيفاش انا نروح درك؟ واش نقول لهم؟ ما تكونش قلبك قاسي، هذا ولاد خوك. طوالو رجليك، ها تحوسي تخدمي عند القايد. ها هو خويا هبل، هو ارجع ما يعرفش يصون عرضه. الجوع صعيب، انت ما جربتوش. شكون اللي جوعك؟ هاهي الارض، بيعوها بيعوها. الدراري اليوم راهم جيعانين، غدوه كي نبيعوا الارض رانا نبيعوا كلنا بالشر. وكي تردي راسنا تخدمي عند القايد، ماشي عيب. يا سيدي يا سيدي، ها ما خدمنيش، خدمني عندك. المراة ديالي قادرة على شغلها وما تحقش خديمه. ما قلتلكش نخدم عندها، خدمني في الجنان. خدمك في الجنان؟ انت الرجال وما قدروش، انت مراة واش ندير بك؟ ضربي الباس؟ لا لا، نحمل الخضرة، نفرز الخضرة، نجيب المال للخدامين. كاين اللي يفرزوا الخضرة. شوف، روحي لدارك، وغير كلمة الخدمة تخدمي مع الخدامين ما تعاوديهاش. حبيتي تجيبي لي العار؟ يا ربي واش من عار، واش من عار. شوف يا اخي، انت تطلب مني نخدم وانا خدامه. خمم الله يهديك، خوك مرضو طوال، الدراري جاعوا. قلت لك تعبي من قدامي، خمي في الارض اللي تبيعيها، والخدمة نحيها من بالك. ادفي قلت لك ادفي. لا لا. خوك قالك بيع له العزلة باش يشريها بالرخص، ما عادش يعطينا العوله خلاص. معطيك كسرة. اساس مسعود، اقسم الكسرة مد لاختك. بيع بيع، نضيع الارض وما يضيعوش ولادي وعيني تشوف. ما عنديش صوارد، ولا حتى تقول لي انت باش ندير خويا للطبيب لل village باش نداويه. تنعت لي صلاحي. لا مشي نعت لك صلاحك، قلت انا ما راش على بالك بلي خوك راهي حالته ما تعجبش. يداوي بالحشيش ولا هو خير من الاخرين؟ فهمت انا نعاونهم ولا نداويه؟ لا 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 لا، ربي كتر خيرك ويطرى لك البركة في مالك. ايه العبد ما جاش عنده، ولو كان قاعد تعاوننا ورفناه. راك ابني وربي يعلم. ما حبش، خليه يشبع من رايو. ما تقولش هكا، الراجل يشوف لبعيد. لو كان يبيع ارضه غدوه كيبرا وين يخدم؟ كيبرا يرحمها ربي. شوفها بالقسم، انا راني موجود، يحب يخدم عند القايد ولا عندي يخير. الراجل بعزلته يخدم فيها ومفلحها ويعايشها ودارو، حبيته اليوم يبيعها. وغدوه يخدم عند الناس. الناس راهم الخدمة ما لقاوهاش. انت الاولى بالقاسم، لو كان ماشي انا اللي هدرت عليك البشير كاش واحد يخدمك، راك كبرت على وجهي اللي مازال راك تخدم. صح ما نساش خيرك. الوقت اللي رانا فيه كل واحد يقول يا واه يا نفسي. خويا راك تشوف، خممت عليه نصحته ما حبش يسمع لي. كيف راح اليوم؟ وجه الخير يا عمي بالقاسم. شوف خوه اللي ما جاش خلاص يطلع عليه. عودي غريب راه والله لا يشوفوه فيه. محمد يا حسرة يا عمي بالقاسم، غير عيطو ما يسمعكش. الله لحد مالي. الله يشافيه يا بنتي، الله يشافيه. نخليه يرقد وكي يفطن عيطيلي. ما نعرفلوش عمي بالقاسم، ما على باليش وقتاش يفطن وقتاش يرقد، عاد ساعات ما يفرقش بين ولادو. والدواء اللي عطاتك العجوز خلاص؟ ما دار له والو، تقول راني نشرب له في الماء. شي حير، شحال من واحد داوى هذا الدواء هذا. محمد مهلوك يا عمي بالقاسم، مهلوك. نهار كان يقولها لي كذبته، واليوم راه مخوفني. واش ديري يا بنتي؟ طلبي ربي يشافيه. ما عندي ما ندير، لو كان في يدي لو كان انا رفدتو للطبيب في ال village. ربي يعلم يا بنتي لو كان جاو عندي الصوارد ما نتوخرش. وزاد حتى هذاك الخضر ما عيت نحاول فيه باش يداويه ما باش. علاه رحت له عمي بالقاسم؟ كون قلت لك كنت نقول لك ما تهدرش معاه، ما تطيحش كلمتك معاه. كي نتفكروا نبقى تنهيده ورا اختها. حتى انا نعرفه مليح، بصح قلت نجرب ونطيح بنفسي ونسلم له حتى على كرعيه، غير يداوي محمد برك. نطلب من ربي يطول في عمري يفرجني فيه، غير هو اللي يقدر عليه. قادر سبحانه قادر. الدراري عندهم واش ياكلوا اليوم؟ كاين كثر خيرك. صح اني بعثتك العجوز. لا والله ما تبعثها عمي بالقاسم، خلي اللي مقدره مرحبا، يجيك الخير عمي بالقاسم. صباح الخير. يا اخي قلت لك روحي من قبل ولا من بعد الخدامين. يعني ما تعطينيش الخضرة؟ نهار بعتيني الارض تفهمنا ما تجينيش كي يكونوا الخدامين يخدموا. هو درك ما راحش تعطيني الخضرة؟ كي نعطي لك الخضرة الخدامين الكل يطلبوا لي. بصح ماشي كيف كيف. ما كاش فرق، كي نصدق على الكل. علاه راك تصدق عليا؟ هذا حق ولادي في الارض. الحق خلاص. كيف هذا خلاص؟ هذو شهور مازال ما عقبوش. راكم انتي ولادك تاكلوا في نهار اكثر من الشيء اللي تفاهمنا عليه. الحساب بيناتنا خلاص، راني بالخساره معاكم. ارفد الفاس مليح، لا خفت توجع الارض وتجرب وفاتك في الخط. عندك يجبدك الموتور. واش بيكي؟ هبلتي؟ حبيتي تموتي؟ عطيني الخضرة خليني نروح درك. مازال الحال، استناي حتى نخلص الخدمة. ما نقدرش نستنى، الدراري خليتهم وحدهم. حبيتي تستناي روحي لقربي، ما حبيتيش تستناي انا ما نمتش درك. العب ما تطيحش. ها قيس مليحة، خفه، قيس مليحة، هاتي قيس مليحة، خف قيس، ها قيس مليحة، خف، ها رجع، ها رجع، خاطيك تكون راوبي. واش كاين؟ شكون يعيطكم؟ لو مسلك غدوه انا حكمك. خلاص درك انت مشي للدار وكنت فاهم مع امه. واش زيدي تفهمي يا ولدي؟ هادو دراري اليوم يداقوا غدوه يوليو يلعبوا مع بعض. علاه نربحوا العيب حنا كبار. ما نحش بنك يهضر مع بني، سمعتي؟ اسمعين علي الشيطان، هذا بني راهو مضرور، تحاموا فيه في زوج وراني سمحت، وانت باغية تكبريها. وجهك صحيح ومقصدر، اللي ولد شي يشبه فيه. لو كان انا جيت منك نربطو في الدار. اسمعي، الا كان بني مجنون ما جاش عند بيبانكم يطلب. وعلاش امهم دار يطلب النساء؟ مزرابه دي ولادك وانت امك ما تحشمش تدار في الخلا. ما خير من امك خالتك القربة لابسه. طيحون عليه والله نقتله. والله غلطتك بنتي فريدة، وها ولدك يلابس وانت تحامي معاه. يا ولادك اسكتوا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدي هم الجيران شاهدين، مرتك اللي بدات. روحي دخلي لدارك انت، ما كاش اللي يزيد يهضر معاك، وانتم هي الدار. ياه هي تهنيها اختي تسكتها. اسمعي انت يا اسمعي، يا والله وكاش ما يدير في اختي، والله انك كنت يا هذه المجنونة. ما تطولي في لسانك، قلت لك الدار بهدلتونا فرجتوا فينا الناس. هيا دخلي لداركم. ونبقى نضرب. ما واش درت لهم هاد الناس؟ ما درت لهم والو. اشكروك سبوني بك. على خاطر ما درت لهم والو. بويك نهار كنت نتضارب كان كي يسمع بيا يضربني، واليوم هاو في الفراش ضربوا ربي. انت اليوم انا ما نضربكش، بصح نهار اخر ما تزيدش تجيب لي العياط، فهمت؟ كيف مش تضرب؟ ما سمعتش ما يقولوا عليك؟ بشوي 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 بشوي. اللي بغى يقول يقول، واللي بغى يشمر ويغز الفول. تيو تروح نهار كامل نظل نشطح ونغني معك ساسفا. لا مع الهم، مع الحطب اللي واحد ما بغى يديه عليا، والخضره اللي نطلبها. نهار نكبر نخدم في ال village ونركب في الماشينه ونجيب صوارده بزاف بزاف بزاف. ومن بعد؟ نسيت دوي بابا قبل. نوض نوض ولدي تركض، نوض غدوه تكبر ونزغرت عليك. نوض. على كي يكبروا زغرتوا عليهم؟ لا يبكيوا عليهم، على خاطر كي يكبروا يكبر همهم. أشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اشربوا اشربوا الحليب. والناس مسعود دوك نخرج عندك على بويك كش ما يسحق، وانتي عينك على خوك وفي الدوح. وين درتو لي الكتانه اللي كانت هنا؟ يا ربي العقل راح، يا ربي. يا ربي العقل. مسعود، بركة ما تلعب. روح روح اسقي الماء. اسكتي بنتي، اسكتي اسكتي، خلاص اسكتي اسكتي. ماشي مليح بنتي تفاولي على بويك، ماشي مليح، خلاص اسكتي اسكتي، خلاص خلاص. غدوه يفطن ويهضر مع بنتي وخلاص، خلاص بنتي اسكتي اسكتي. الخير عليكم. واش راك محمد؟ يا ام حده، هاو يشري ويبيع في الصوف. كلثوم بنتي، شايب ما جابليش الحطب، ندي من عندك حتى الغدوه. ادي على روحك، واحد ما بغى يديها عليا. الله يشفيه. امين. ام كول هاد الكسرة ما راحش تعمر لك كرشك. انا ما جبتش خضرة من الجنين. كرهت بروحي، كل يوم انا نروح لعمكم وهو. واش صار؟ غير الخير. راني نعوم في الخمير يا حتى. سلفك حبس عليكم العوله. قال لي روحي قبل الخدامين ولا من بعد الخدامين. تاكل راسك. واش راه حاب عندك يا اخي؟ حق اولادك. قال لك الحق خلاص. نهار كان محمد بصحته كنا نتعاونوا على هم الدنيا، واليوم يقول لي روحي قبل الخدامين ولا من بعد الخدامين باش نعول ولادي. ما عليك باس يا بنتي. الناس اللي ما يرحموش بلسانهم ساعات نحب نهبل نخرج من عقلي. ما اللي يبغي يموت. محمد محمد وش بيك؟ محمد وش بيك؟ أما حدها ورجع يخرف. محمد جيبي مصباح. ها؟ جيبي مصباح. ها مصباح. ها قربي. ها ها. علاش طفيتي؟ ها قدامك بركة ما تمسخر. ها هو. ها ورجع للسكات ام حده. ام حده علاه تسكري له عينيه؟ علاه؟ محمد يا بنتي مات. هلا وين لقيتها؟ الليل وانا وراها طول الليل. بعد تودرت لي حتى الفجر. مزيات غاشات، لو كان ما تغاشش ما عاد وين كانت تروح. ما كنتو ما نعرف كي غادي دير المغبونه. تزيد تتزوج، مازالت صغيرة. ايه ثلاثة امهم شكون يلمهم؟ عندهم عمهم لاباس به، لو كان انا خير اللي عنده المال. ما تقوليش هادي موت. هيا بنتي ترجعي للدار، هيا راكي مكنتي الخلعة في ولادك، بركاي. ما تهناوش حتى حطوها تحت التراب يا عمي بالقاسم. الصبر الصبر الصبر، سعد راه غير يبكي والعجوز ما طاقش تسكتو. دارها بيا راح يا عمي بالقاسم راح. ربي كبير ربي كبير، استغفري وشهدي. هيا معايا للدار. هيا لا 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 روح عند رسول الله. شكرا مبروك. سعود اروح هنا. عرفت شكرا وديها لالاك. خليها بعد نديها. ديها درك ورجع لخدمتك. هيا. سعود مازال صغير ما يقدر لهاش وربما يخونوها له في الطريق، خلينا انا نديها. قلت هو يديها. شوف لو كانت تسرق منه تشوف لازم له الشطارة ويتربى على يدي، ما نخليش المريوه تربيه. ارفد. وخذي من هو اللي رباك هذا عمك الله يعميه. لما قال لك ديها؟ لا ديها لا لا. الله يعطيه العمى تبعني. لا لا كلتم ولدك رجع يحملها كيفي. يحملها كيفك؟ مالا هاك الشكاره ادي الحشيش البوفكرن يغزو هاك امشي. الله يعطيه العمى ان شاء الله. الله يعطيه العمى. هات سامينا وما تحركش. رويعي. هيا روحوا روحوا الرعيوي يا ورد. بالعقبة طلع روحه ورويعي بروحه، بالعقبة طلع روحه ورويعي بروحه، بالعقبة طلع روحه ورويعي، بالعقبة طلع روحه ورويعي، بالعقبة طلع روحه. هرشي انا قلت ما تزيدش تعاير وتبع الدراري، لا انت خير منه. شوف قدامي الضوء. بالعقبة طلع روحه، بالعقبة طلع روحه. استنى استنى ورويعي بروحه، بالعقبة طلع روحه. كلثوم راكي هنا. السلام عليكم. كثر خيرك يا سيدي. خير ربي خير ربي. نوض انت نوض، خلي عمك يقعد. نوض اقعد. صحيح صحيح. يلا مسعود يا وليدي روح للدار جيب شوية قهوة. استنى قول لك غبرة هكذاك امك طيب لنا قهوة. لا حتى يقول لها لا لا يا سيدي رانا عايله وهي كيمو. روح بني وقول لها خالتي روح. حتى انا ماذا بيا عيطوا لي بابا والله من قلبي. يا سيدي الخضر انا والله راني حاشمه كيفاه نبدا معاك الهضرة. حضري حضري ما تحشميش. الناس يعني خرجوا الهضرة على كي راك تجيني للدار وحتى المراة تاعك يعني دزت لي هضرات مع النساء، وانا نقول لك الصح انا مانيش مخصوصة حس. وعلاش يا اخي احنا عائلة واش عندك فيهم؟ واذا بك عليها كي نروح للدار نغم لها فمها. هادو ولاد خويا امانه في رقبتي. ولا غلط؟ لا انا ما غلطتش، بصح يعني الناس على بالهم بك، عمرك ما دخلت لدار خوك قبل ما يموت. اللي فات مات، وماذا بيا القلوب تصفى ونخلفوا اللي راح. لا لا انت كثر خيرك كيما قلت راك نسيتنا في اللي فات، بصح الناس ما يرحموش، والمرأة تاعك قادرة تجي هنا قدامهم وتفضحني. قلت لك هي ما تحمليش همها، اما الناس عندك الحق يضروك بكلامهم وانا ما نرضاش. مالا لو كانت تكمل بخيرك ايه كملي هضري ما تحشميش. ما يغيظكش الحال مني يا سيدي الخضر. يسمى انا قلت له كان تنقص من المجي تاعك هنا عندي، وخصوصا في الليل. حتى انا خممت على هذا الشيء، وعلى هذا قررت نتزوج بك. نتزوج بك. بعدني، خرج من داري، ما تعاودش يسمعوك الدراري. وعلاش يا اخي ما طلبتش المحال؟ رانا نهضروا في الحلال. راك قريب كفرت، قريب كفرت، عرفتها شميتها من الاول. حوس ديرني خديمه عند مرتك بنت عمر، شكون يقدر عليها؟ ولادي يرجعوا خدام عندها ويعيطوا لها لاله. اللي موالف بالشهر يقعد فيه، ومن اليوم ما تطمعي والو من جهتي. ماناش طماعين فيك، هاك الرهج تاعك وانا رايح نخليهولك. هات القهوة انت ماشي تاع فمكم. شفت عمك؟ هذا عمك الله يعميه. خرج عليا انت ثاني، بعدني. خلي خلي خلي، الراجل ما ولاش حنين في الباطل، الناس ما تقولوش في الباطل. باغي يتزوجني وماشي محال بالعلا. كنت عارفتها، راه حتى طول به قالها. حب يديرني خديمه عند مرته، ولادي يحرص عليهم ويبيتهم للثلج. الطيب ماشي ولد كرشو، ماتت مو الحنينه من جاب له مرت باباه من دارتو خديم، يعيط لها لاله ولبو يعيط له سيدي. ودرك كيفاه راح دير؟ لو كان نعرف يقصني طرف طرف، محال محال نقبل نتزوج به. بصح حتى انا ما خليت ما حطيت له من كلام. ما رايك لا دير خلايا نوضي. هم لا جابوه، هم لا جابوه، هم لا جابوه مسكين، هم ما راه. كبدي نهار تسمع امو. ها هو الناس هذو هبلوا، يعني علاش يصرخوا فيهم هكا صغار؟ علاه؟ وترى ما كاش دخان بلا نار، قالوا هالي الناس، قالوا لي راهي حابة تديهولك، واللي تتجمع عندها وتشرب القهوة. سكري فمك، لو كان قبلت هي رايح نشاورك. صح، دوك الغالم واليا يتفاهموا معاك. ما عادوش يخوفوني، اذا ما عجبهمش الحال يدوك معاهم. صار هكذا، صار هكذا. اما انا الشح فيك، الشح فيك، حبيت تركعها ركعتك. ركعني؟ عارفي واش راكي تخرجي من لعبك. نحلم بمين يهتبها عليك. اما لا زوجها مع راجل براني وحكم ولادها يخدموا عندك، هكذا نتهناو منها.